السلام عليكم. بزاف الناس كانوا سولونا على سوني الالفا A6000. ان شاء الله راه كاين عندنا، ها هي ال A6000 سوني كاميرا. غنتكلموا على المواصفات ديالها، علاش بزاف الناس كيبغيو هاد سوني الالفا A6000. ماشي ديما تتكون هاد السوني. حاليا جات، كاين منها جوج ديال البياسات. بغيت ان شاء الله ن partager معكم les informations ديالها و les points forts في هاد الكاميرا حتى les points faibles ان شاء الله. بالنسبة للكاميرا كتجينا ب 24 ميجا بكسل، 24 ميجا بكسل. كتصور الايزو ديالها كيمشي من 225 1600. الرافال ديالها من 1 على 4000. الرافال بالنسبة للسرعه ديال التقاط الصور. الكاميرا كتجي mirrorless camera، كيف ما كتشوفوا هي mirrorless camera، صغيرة في الحجم ديالها بزاف. انا جامع عليها يدي، صغيرة في الحجم ديالها بزاف. كتجينا بال batterie اللي هو ال F50، batterie صغار ديالها. ال batterie ديالها كي بزاف الناس كياخذوا لها deux batteries، حيت ال batterie ديالها كيكون ناقص شوية بالنسبة للاستخدام ديالو، خصك كيكون ناقص. وهذه في كاع les سوني اللي خارجه، ال S2، ال R3، ال R2، كاع les كاميرات سوني الفا 6500، 6400، كاملين فيهم batterie صغير. ضروري خصك double de batterie. mais كنتي كتصور كيقدر يشد لك تقريبا حتى 230 تصويره في la vidéo، يقدر بديك الساعة تقريبا. الكاميرا كتجينا بهاد ال design. les objectifs ديالها هما les objectifs ديال E mount. ال E mount كيخدم les objectifs ديال ال mirrorless، كيخدم لك ال full frame. ال EF ديال سوني راه خدام لك سواء ال full frame، les objectifs ديال ال E، ولا سواء ال crop frame، بجوجهم خدامين. بالنسبة للكاميرا، l'écran ديالها كتجي على هذا الشكل. l'écran ديالها كتحرك على هذا الشكل، ما كتقلبش كامله. بزاف الناس كاين اللي كيبغيو l'écran كامله. l'écran كاملة كاين في 6400 وكاين في 6400، تلقى فيها 6600، 6700، هي l'écran كتقلب كامله. الكاميرا كتجينا كتصور لينا full HD ب 60 frame. بالنسبة ل slow motion 60 frame، كتصور 30 و 24 frame، maximum فيه 60 frame. بالنسبة للكاميرا راه كيجي فيها ويفي باش انك تكون contacter مع les smartphones. ال focus فيها واعر بزاف، 179 points focus، احسن كاميرا بالفئه السعرية ديالها من ناحية ال autofocus. جوده الالوان فيها مزيانه. ال qualité ديال البيكسل ديالها فيها 24 ميجا بيكسل. بالنسبة ل 24 ميجا بيكسل كتعطينا qualité في les photos مزيانه. الفوتو ديالها كتلقى فيها ان فيها واحد الدقه، كتقول ان هذه ماشي كاميرا ديال الثمن، كتكون الدقة فيها مزيانه. كاميرا كتجاوب معاك سريعه، سواء في ال autofocus سواء في الخدمة ديالها زوينه، صغيرة في الحجم، ما غتقلش عليك. حتى الناس خدامه، حتى الناس كيبغيو يسافروا يشدوا تصاور، كيبغوا كاميرا صغيره. هذه راه صغيرة في الحجم، كتقدر تخدم لك حتى street photography، بزاف ديال الحوايج اللي تقدر ديرهم لك هذه الكاميرا. وكتطلع الا شتي شي des vidéos clips مثلا مصوره بها، راه كتقول هادو مصورين جبت سوني A6000، وكاين هادي راه فريته، كتطلع qualité واعرة بثمن مزيان. الثمن ديالها راه كدير 4200 درهم، 4000 درهم. بالنسبة حسب l'état، هاد l'état راه كاين عندنا ان شاء الله 4200 درهم، والتوصيل عندنا في المغرب كامل اللي بغا ان شاء الله. بالنسبة للكاميرا، الناس اللي جربوها راه عارفين سوني A6000 خدام. الناس اللي يلاه يبداو التصوير خدام، الناس اللي كيبغيو يصوروا كيصوروا. بزاف الناس كتكون عندهم مثلا كانون، كيبغيو شي كاميرا اللي تكون ناقصه في الثمن، كيمشيو لسوني، حيت سوني كيلقى فيها autofocus بالثمن واعر، بثمن مزيان، وجوده اللي بثمن مزيان، وحتى الاداء ديالها في الليل راه زوين. بزاف الكاميرات كتلقاهم دايرين 7000 درهم وكتلقى سوني A6000 كتفوق عليهم. كاميرا مزيانه، الناس اللي بغاو ان شاء الله راه زوينه، غير خذوها على حسابي، راه غتخدم لكم مزيان. وهادشي كان في هاد la vidéo. الناس اللي بغاو يكتشفوا des modèles جداد، ان شاء الله فيديو جداد ن partager معكم حوايج اخرين. السلام عليكم.